السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات تعلم الفصالة والخياطة. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا ال peignoir ديالنا وغادي نخيطوه في الماكينه. نخيطوا ال peignoir وغادي نديروا هاد الباندا هادي. غادي نصوبوها حتى هي ونديروا الحزام ونصوبوه كامل ان شاء الله. غادي نخيطو دغيا دغيا، زعما ماشي شي حاجة صعيبه، ما صعيبش في الخيطه ديالو، الفصاله ديالو سهلة والخيطه ديالو سهله. ولكن قبل ما تنساوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم الجديد، وما تنساوش تدعمونا ب like. اول حاجة غادي نبداو بها، غادي ناخذوا الظهر والامام، الطرف الاول ديال الامام مع الظهر، وغادي نلاقيو الكتاف كما كتشوفوا. غادي نلاقيو الكتاف نثبتوهم ب les épingles باش كتجينا خدمة سهلة. كنتاكدوا ان حنا غادي ناخذوا الطرف اللي غادي يجي مع التركيز من هنايا، ما غاديش ناخذوه بهذا الشكل، ما يجيش لنا التركيز هنايا في العنق، غادي يجينا défaut، ما غاديش تخدم لنا. خصنا ضروري نتاكدوا من ان هذا هو الطرف المناسب اللي غادي يجي مع هذا، ما قلبينهمش، حنا راه ما قلبناهمش. وغادي نثبتوا الكتاف وغنخدموهم بطبيعة الحال. كنخدموا على الظهر، نخيطوا على الظهر، نثبتوه ب les épingles وندوزوه بالماكينه. دي اول حاجة غادي نديروها. من الافضل دائما تبقاي تثبتي ب les épingles باش كتجيك الخدمة مقاده ومتقونه، ما كتعذبكش، كتجيك سهلة. غادي نطرقوه بالماكينه، نجمعو الكتاف مع بعضياتهم. ما ننساوش نعقدو دائما ما تحلناش الخياطة. غادي نطرقو ايضا الكتف الثاني حتى هو غنخدمو بنفس الطريقة، وغادي نطرقوه باش غادي ندوزو الباندا ديالنا. بالنسبة للباندا كما عقلتوا معايا فاش فصلتها ما كانش قادني الطول، كان عندي الطول يعني ما كافيش، ففصلتها على جوج طرفه متساويين. دابا جمعتهم لان خص يكون عندي طرف واحد، فخيطتهم وجمعتهم باش عاد غادي دابا نقادوها ونصوبوها في سقاف ال peignoir ديالنا. بالنسبة للباندا كناخذوها على الظهر ديالها. نعم خديتها هادي اللي عندي فيها الخيطه هنا، درتها هنا في العنق باش تجيني هاد الخيطه هادي من اللور من العنق، ما تجينيش باينة، ما تجينيش فيها ال défaut. غادي نثبتوها ب les épingles. هانتوما كتشوفوا كنحطوها على الظهر ديالها هكايا، بعد كنوليو نطويوها بهذا الشكل وكنثبتوها ب les épingles. كنهبطو يعني كندوزوها على ال peignoir ديالنا كامل بهذا الشكل هذا، كنثبتوه ب les épingles ال peignoir كله. كملنا هكا حتى نسالي، ومن بعد غادي نخيطوه وعاد غادي نكملو نجمعو ديك الساعة الكمام. الخيطه ديالها ساهله بزاف، الخيطه ديال هاد ال peignoir ساهله. المهم انا غادي نكمل هاد الباندا هادي نثبتها ب les épingles ومن بعد غادي نخيطوها. صافي دابا من بعد ما دوزنا الباندا كاملة. على العنق ولا سميتو الرقبة ولا كلشي، هبطنا من الفوق حتى لتحت، حتى لتحت الجلايل ديال ال peignoir. غادي نخيطوها، نطرقوها، ندوزوها بالماكينه. بالنسبة لهاد البنده هادي ماشي شرط ديروها بنفس اللون ديال الثوب، تقدروا ديروها باي ثوب واحد اخر. بحال دابا مثلا عندي هذا صفر مزوق بهاد الزواقات هادي، كان ممكن مثلا نديرها بصفر simple ولا نديرها باي لون اخر. يعني ماشي شرط بالضرورة انها تكون بنفس اللون، حتى الا درتوها باللون اخر كتجي زوينة اكثر وكتعطي منظر. غادي ندوزها انا هاد الباندا هادي، غادي ندوزها دابا بالماكينه باش غادي نمشيو نلصقوا القمام. غنبدا غادي نطرقها بالماكينه. بالنسبة لهاد الشيط هادي دابا نقطعها من بعد فاش نسالي، دابا نحيدها ماشي مشكل. نطرقوها وندوزوها عاوتاني عليها كاملة حتى لتحت. باش تحيدو لي زبان باش ما تهرسلكمش الباب. من بعد كنركبوا الكم، كناخذوا من الجهة ديال الامام اللي الامام ديالنا كنديروها على هادي هكا، كيجيو متقابلين كيف كيف. صافي كنثبتوها ب les épingles، كندوروها هكا ب les épingles على الدورة ديال التركيز على الدورة ديال الكم، وعاوتاني نفس الشيء وكنطرقوها كنخيطوها بالماكينه. غنثبتها ب les épingles. وغادي نطرقها من بعد بالماكينه باش غادي نخيطوها. صافي غادي يبقى لنا غير الحزام. من بعد ما كنخيطو الكم ديالنا كنجيو اول حاجة كنثبتوه من هنايا ب les épingles باش كيجي مقاد كيجي شعوج. من بعد غادي نثبتو عاوتاني، نجمعو هاد الطرف مع بعضياتهم، هاد الجناب هادو مع بعضياتهم، وغادي نثبتوهم ب les épingles حتى لتحت عاوتاني من هنا من الكمام، عاوتاني من الكمام من هنا نثبتوهم عاوتاني حتى هما حتى لتحت ونخيطوهم. بالنسبة للحزام، الحزام كنخدموه على الظهر، نتوما كنطرقوه بالماكينه، كنجيو كنسدوه من هاد الجهة هادي، كنسدوه وكنطرقوه بالماكينه، وغادي نقلبوه باش يولينا من الوجه باش كيجينا فيني. كنقلبوه نتوما غير بشوية، كنبقاو نخشيو هكايا. كنخرجوه من هنايا باش يولي الحزام على وجهو، مبقاش على ظهرو. كنبقاو كنجبدو ساهل دغيا كيخرج، ماشي شي حاجة لا فنت بلا والو. كملنا غادي ندفعو، حنا كندفعو شوية وكنخرجوه شوية حتى كنقلبوه كامل. فاش كنساليو كيجي الحزام هكا fini، هانتوما من هنايا fini، ها هو من الجناب. بطبيعة الحال مازال غادي يتحدد باش هذا يتقد مزيان، وكيبقى لنا غير هاد الجنب هذا كنلويوه بحال هكا كنقدوه. وكنطرقوه بالماكينه.